وحلمت مطر غزير غزير من كتر غزارة المطر، بس إنه كويس دخل كأنه آه، كسر شوية من الشباك ودخل منه صوص الكتاكيت هذه الصغيرة الصفراء، وكان يتكلم الصوص هذا ولا كلامنا العادي، بس أنا ما ركزت في الكلام، بس أنا مستغرب كيف يتكلم. وانتهت الرؤية. متزوجة؟ أي نعم أنا متزوجة. تنتظري يتكلم. حمل يعني؟ أي نعم كنت أنتظر حمل شيخ. هذا في الغالب الله أعلم يؤكد على في حمل قريب جدا إن شاء الله، جدا إن جدا شاء إن الله. شاء الله. إن شاء الله. وكمان حتى اللون الأصفر هذا يدل على قرب الأمر. يعني زي ما حتى دايما نقول إيه، هي صفرة تبقى ناضجة، صفرة يعني مستوية.